bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, toujours avec les fonctions réelles d'une variable réelle, واليوم نشوفوا la continuité et le prolongement par continuité d'une fonction. فهاد التيتي راح نتروا من هاد السيري عطاني هاد لا فونكسيون هادي اللي هي سيتي فونكسيون ديفيني باغ بارتي وقال لي choisir A et B de façon que F soit continu sur R. Donc, normalement, باش تكون la continuité, هاد les fonctions هادو moins 2 sinus x ou A sinus x plus B ou cosinus x sont des fonctions habituelles. Normalement, لو كانوا بوحدهم غنقول لك ديريكت continu sur R. ولكن ملي عندي هاد لا فونكسيون ديفيني بار بارتي عندي هنايا ملي غنحسب ليماج ديال ناقص بي على جوج غنخدمها لي. دونك هنا ملي غنحسب ليماج ديال ناقص بي على جوج حيت هادي اللي مدخله ليا ناقص بي على جوج حيت هنا اكس انفيرور ايكال ا موان بي سير 2 دونك غادي يكون موان 2 فوا سينيس بي سير 2 كلشي كيعرف ان سينيس بي سير 2 راه هو ياش راه هو واحد دونك غتكون موان 2 فوا 1 اللي غتعطيني موان 2 دونك هذه الصوره ديال موان بي سير 2 ملي غادي نبغي نحسب الصوره ديال بي سير 2 اف ديال بي سير 2 غيكون عندي كوس بي سير 2 وكوس بي سير 2 راه كيساوي اش كيساوي 0 اذا دابا باش تكون هاد لا فونكسيون كونتيني دونك هنا غناخذ هاد لا ليميت هادي لا ليميت كونت اكس طون فيغ اش فيغ موان بي سير 2 ديال اف دي اكس هي لا ليميت كونت اكس طون فيغ موان بي سير 2 شكون اف دي اكس اكس طون فيغ موان بي سير 2 يعني غناخذو ا سينيس اكس بليس بي دونك ملي غنعوضو هنا بسينيس موان بي سير 2 انا واش حسبنا اف لي موان بي سير 2 دونك يعني موان 2 سينيس ديال موان بي سير 2 اذا يعطيني موان سينيس موان بي سير 2 هو موان زان اذا غتعطيني جوج دونك هنايا ليميت كونت اكس طون فيغ موان بي سير 2 غيكون عندي هذا كيساوي ناقص واحد دونك غتساوي ليا موان ا بليس بي مزيان غنحسبوا لا ليميت كونت اكس طون فيغ بي سير 2 ليميت كونت اكس طون فيغ بي سير 2 اكس هنا انفيرور ا بي سير 2 هنا اكس اللي سيبيرور ا موان بي سير 2 ما يغيرش فينا شي حاجه دونك ديال لي فليكس هي ليميت كونت اكس طون فيغ بي سير 2 بحيث اكس ستريكتومون سيبيرور ا بي سير 2 ديال اش ديال شكون ديال ا سينيس اكس بليس بي دونك ملي نعوضو هنا بي سي 2 سينيس بي سي 2 غيعطيني واحد دونك هادي غتعطيني ا بليس بي اذا امتى كتكون عندي لا كونتينيتي كتكون عندي لا كونتينيتي الا كانت ليماج ديال موان بي سي 2 الا كانت ليماج ديال اف موان بي سي 2 كتساوي لا ليميت كونت اكس طون فيغ موان بي سي 2 الى هذا الى هاد النتيجه اللي لقيت ساوات لي هذا من جهه اخرى بالنسبه لبي سي 2 غيكون هاد لا كونتينيتي الا كانت ا بليس بي ساوات لي هاد الزيرو اللي هنا اذا الشرط ديال لا كونتينيتي ديال هاد لا فونكسيون هادي خص ا بليس بي يساوي زيرو وفي نفس الوقت موان ا بليس بي يساوي ليا جوج اذا يكفي ندير هذا زائد هذا غيختفي ا مع موان ا و بي بليس بي غيعطيني 2 بي 0 بليس 2 غتعطيني 2 الشيء الذي يعني ان بي خص يكون كيساوي واحد مزيان ملي غنعوضو هنايا بي بالقيمه واحد اش غيولي ا غيولي ا كيساوي ناقص واحد اذا باش تكون هاد لا فونكسيون كونتيني خص يكون بي كيساوي واحد وخص يكون ا كيساوي ناقص واحد اذا هذه اجابه السؤال الاول السؤال الثاني عطاني واحد لا فونكسيون اللي هي اف دو اكس كتساوي 1 موان اكس سير راسين
de 1 moins x carré. قال peut-on prolonger f par continuité au point 1 et moins 1. شنو هو البرولونجمون بار كونتينيتي؟ مثلا دابا انا عندي واحد دار هنا اف دو اكس ياك كتساوي شي حاجه وكيقول لك هنا اكس يخالف واحد، لانه مثلا كاين اكس موازن في المقام وما تقدرش تحسب بهذه صورات واحد، فكتجي كتلقى كتعطي اف لواحد كتعطيها شي عدد هنا، ولكن هذاك العدد ما خصكش تجيبو بارازار، خصو يكون هو لا ليميت كونت اكس طون فيغ 1 ديال اف دو اكس، يعني خص هاد لا ليميت يكون تعطيني شي عدد. الا عطاتني عدد راه يقدر نديرو برولونجمون با كونتينيتي لهاد لا فونكسيون. الا عطاتني بليس انفيني وما لانفيني بطبيعه الحال بليس انفيني وما لانفيني ماشي عدد، ديك الساعه راه ممكن ما يمكنش ندير ان برولونجمون با كونتينيتي لهاد لا فونكسيون. اذا اولا غادي نحددو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هادي. دونك لو دومين دو ديفينيسيون واضح هو توت اكس كي ابارتيان ا بشرط هادشي اللي كاين في داخل الجذر وكذلك يمثل المقام خص هادو راه يكون اكبر قطعا من صفر 1 موان اكس كاري ستريكتومون سيبيريور ا زيرو ديريكت دون زان طابلو. دونك اكس 1 موان اكس كاري هذا غينعاد من ناقص واحد وعند واحد، دونك هنا زيرو وهنا زيرو، هنا موان انفيني وهنا بليس انفيني. اذا هنا عكس الاشاره ديال ا اللي هو هنا موازن، دونك الاشاره هنا غادي تكون بليس وهنا يكون عندي موان وهنا يكون عندي موان. اذا دي دو اف في هذه الحاله لو دومين دو ديفينيسيون غيكون هو موازن 1، خصو يكون مفتوح لان عندي ستريكتومون سيبيريور ا زيرو. دونك هذا لو دومين دو ديفينيسيون. الان واش نقدروا نديروا برولونجمون با كونتينيتي؟ هادشي غنشوفوا ليميت كونت اكس طون فيغ موان 1 ديال اكس خصو يكون ستريكتومون سيبيريور ا موان 1 ديال اف دو اكس هي ليميت كونت اكس tend vers moins 1 x strictement supérieur à moins 1 ديال شكون في x هي 1 moins x على racine ديال 1 moins x كاري. إلا جربنا نحسبوها غتعطيني هنا في الفوق جوج وفي التحت غتعطيني زيرو بليس، غتعطيني بليس انفيني. نبينها لكم اللي ما عرفتش بها واخا هي سهله، لأن هذا الاكس هذا غادي عند ناقص واحد، إذا الدخول ديال ناقص غترجع الفوق عندي فيه جوج، وفي التحت طالما اكس دائما نجذرها اكيد غيكون صفر زائد حيت داخل مجموعه الالف على حال هنا عندي اكس سيبيريور اش سيبيريور ا موان 1، ولكن لاحظ انني جو سوي او فوازيناج دو موان 1 يعني الي نيجاتيف، دونك ملي غندير اكس كاري غيكون انفيريور اش ناقص واحد على بيسونس ان اللي هي ان، لانني انا جو سوي او فوازيناج دو موان 1 يعني خصني ندير باتجاه الرمز، وبالتالي بغيت نحصل على 1 موان اكس كاري، 1 موان اكس كاري راه ستريكتومون سيبيريور ا زيرو. اصلا حنا ما محتاجينش لهادشي، حنا خدامين في داخل مجموعه الالف، ممكن هذا يكون الا موجب، اذا غيكون عندي جوج على زيرو بليس لا تعطيني بليس انفيني. اذا ما يمكنش ندير لهاد لا فونكسيون واحد البرولونجمون بار كونتينيتي و فوازيناج دو موان 1. غنشوفو بالنسبه لواحد ليميت كونت اكس طون فيغ 1 اكس هذا المره خصو يكون انفيريور 1 باش نبقى في الداخل ديال مجموعه التريف ديال اف دو اكس هي ليميت كونت اكس طون فيغ 1 ديال اش ديال 1 موان اكس غاسين دو 1 موان اكس كاري. هنا الا جربنا مباشره بين غتعطيني صفر على صفر، بين غتعطيني صفر على صفر. اذا الحل اش غنديرو؟ غتعطيني لا ليميت كونت اكس طون فيغ 1 اكس انفيريور 1 غنضرب الفوق وفي التحت غاسين دو 1 موان اكس كاري، دونك يكون عندي 1 موان اكس فوا غاسين دو 1 موان اكس كاري، وملي غنضرب لتحت غاسين فوا لو غاسين غيعطيني 1 موان اكس كاري. اذا غتعطيني لا ليميت كونت اكس طون فيغ 1 اكس ستريكتومون انفيريور 1 هذا اش غيولي هذه ايدونتيتي روماركابل 1 موان اكس فوا 1 بليس اكس، وهنا غتبقى 1 موان اكس غاسين دو 1 موان اكس كاري. غنختزل هادو دونك ان تعويض هنايا غيعطيني هذا يعطيني 0 1 موان 1 0 على جوج، دونك يعطيني 0 دونك حيت عطاني 0 هاد لا فونكسيون الى ادمي ان برولونجمون بار كونتينيتي عند واحد. دونك كيفاش غيكون هذاك البرولونجمون بار كونتينيتي؟ الا بغيتي الا قال لك عطيه غتقول لي كيف دو اكس هي تو سامبلومون 1 موان اكس racine de 1 moins x carré وغتقول لي هنايا سي اكس اي ديفيرون دو 1، بينما اف دو 1 غتعطيها لا ليميت اللي خرجت لك اللي هي 0
وهذا هو لو برولونجمون بار كونتينيتي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا التي دي هذا. الان غننتقلوا للتي دي رقم 4 في نفس السن.